اخواتي وصديقاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال جيده ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم غادي ندير هاد الطريقه ديال التشريف اللي كتجي زوينه، كتجي في الكمام ديال الجلابه، تجي في الوطه ديال الطبله، كيجي من بعد ملي كنخدموا هاد الرباط هذا كيجي زوين كما كتلاحظوا. اللي شمتو يعني هانتوما كتلاحظوا الشمعة كيفاش دايره بهاد الطريقه هي. وغنشوفوا الطريقه من بعد. نبداو بسم الله والصلاه والسلام على سيدنا محمد رسول الله. شوفوا غنبدا نخدم الخيط ماشي بالصبره، بالخيط، حيت هاد الخدمه هادي الاحسن تخدم بالخيط ما تخدمش بالصبره. كنجيو كنديروا هاد الشكل هادي هكا، نجي هنا كنبدا من هنا تما كنضرب كنمشي بالخدمه هاد الشكل هذا. من هنا الخدمه كتكون رقيقه، حتى اذا بقى الفراغ بين كلكم من بعد ترجعوا تعمروا ديك الفراغ. هادي كندير هاد كاع كندير بالخدمه انا ديالي. اذا بقى لي الفراغ كنرجع للفراغ اللي مثلا هاد الفراغ هذا هو يمكن لي نعمرو، كنرجع الخدمه ديالي هاديه. لاحظتوا كنجي كما كتشوفوا قلت لكم اذا بقى لكم فراغ يمكن لكم عمروا هذاك الفراغ. كنمشيو بالخدمه ديالنا بهذا الشكل حتى كنساليو كنقولوا هذا التشريف. كيتخدم بالماكينه كيوم ولا كيتخدم دخلو في كيتخدم بجلبات قفيطنات هكا دخلو تحسينات عليه. كنخدموه غادي يعجبكم. هذا يدير جلابه الله يزين الصنعه البنات، هادشي اللي كنتمناو، الله يزين الصنعه. حتى البنات انا غادا بالخدمه ديالي بهذا الشكل. كنمشيو ضربه ضربه
الفراغ هذا مخليوهاش نعمرو. لاحظتوا الفراغ اللي كان باش كتجينا الخدمه ديالنا صراحه. كنشكر كل معلمه كتعلم، اي سيده واي بنات اللي كيتعلموا الصراحه. نشكر المعلمات ديالنا اللي علمونا وصراحه وسهروا علينا بزاف الخدمه ديالنا باش نتعلموا حنا. صراحه نشكرهم بزاف. خو كنا كنتعلموا يعني في مثلا بالفلوس ولكن كانوا كيديروا معنا مجهود كما كان الانسان. هو كيقول لك الصنعه الا ما غنات كتستر، وفعلا الصنعه درنا بزاف ديال الحاجات. المهم اننا نقدروا نسدوا الحاجات اليوميه ديالنا، وكنمشيو بهاد الطريقه البنات بهاد الخدمه حتى كنكملوا الخدمه ديالنا. بعد ما كتلاحظوا من بعد ما خدمنا هاد الشريف هذا كتلاحظوا درنا هاد الوردات هذا هما كتلاحظوهم درنا كل رشمه الطريقه اللي رشمت هنا. غادي نوريكم الطريقه اللي خدمت بها. شدوها انا نتوما الخدمه هنا بالخيط ماشي بالصبره كما كتلاحظوا بالخيط. كنمشيو لهاد باش نخدمو الخدمه ديالنا كنمشيو على حسب نتوما لاحظوا. كنبقاو متبعين الرشام ديال الورده بهاد الطريقه هذه ديال الخدمه. الخدمه كتجي في عرض ديال الكمام كتجي زوينه في طناز في بزاف الاشياء كتحتاج. يمكن لكم ديروها على حسب، يمكن لكم ديروا غير على مثلا تحسبوا واحد هنا وترشموا يمشي. يمكن لكم ديروها كبيره، هاد التقويصه تكون كبيره. وحنا سالينا هاد الورقه هنا كنجيو لهادي كنديرو نفس الخدمه اللي خدمنا بها. كنمشيو بالخدمه ديالنا كنتبعوا الرشمه ديالنا كنمشيو معاها حتى الاخر ديالها.
نحطو كل ما كنبغيو ننتهيو من الورقه الى النار كينقص كنقص الغرزه. لاحظوا كنجيو كذلك لهادي كنديرو نفس الخدمه. كنمشيو لهاد الجانب هذا. لا كانت شي مثلا شي ضربه خاويه يمكن نعمروها. انا هكا كندير ملي كنخدم الا كانت شي حاجه مثلا شي غرزه ولا شي باين ولا كاين فراغ ولا شي حاجه كيمكن لي بحال مثلا كنعمر ديك الفراغ ماشي مشكل. من بعد من سالينا الطرز ديال هاد الورد ديالنا درنا هاد الجويرات هادو كتلاحظوا. يمكن نتوما تختاروا الالوان. المهم انا درت هاد اللون هذا بلون كاسي درتهم و كيبقى الاختيار ديالكم نتوما. ومن بعد غادي نقطعو بالمقص هاد التشريف هذا ما يبقاش حيت هو اللي يبقى في الجوانب ديال الكمام ديال الجلابه لا قفطان لا بزاف الاشياء اللي تقدروا ديروا هاد الخدمه هادي. بعد سالينا الخدمه ديالنا نتوما ما كملتش الخدمه يعني يمكن نتوما مثلا تخدموا تكملوا. انا خدمت يعني غير درت لكم غير الطريقه ديال غير في وحده لكن كتخدم بهاد الطريقه كلها. كتجي الرشمه كتجي في جليد الجلاب كما قلت لكم. يمكن لها تجي في كسوه في قفطان يجوا في الكمام كيجيو بزاف الحاجات يمكن لكم تستعملوا هاد الرشمه هادي. كتجي راقيه وكما كان. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ودعموني وما تنساوش اللايك والاشتراك. وشكرا الى فيديو قادم ان شاء الله.